Yo جلادين، واخيرا نزلت حفلة عيد ميلادي والشغلات الغريبة اللي صارت فيها والشغلات المخيفة وحركات. ارفع شاشة فوق، روحوا شوفوه، حطوا له like like، يعني عم تقولوا لي كل عام وانتم بخير. شغلوا لي الشمع. جلادين الساعة 6 في فيديو على التيك توك من جوات عيد الميلاد، فكتير كتير كتير حلو فيه هيك يعني. المهم الساعة 6 خليكم جاهزين على فيديو التيك توك، بدي اشوف كمان اول like بالتيك توك، هي اول مرة بطلب شيء لانه الفيديو حلو. Lassù in montagna, oh bella ciao, oh bella ciao, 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 seppellire la sotto l'ombra di un bel fiore. كيفكم يا جماعة الخير؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا جماعة. فتحت البث على اليونا وفيكم ترفعوا الشاشة كلياتكم وتجوا، عم باخذ guest ات كتير، فلا تأخروا.